ليزامي، عسلامة عسلامتكم الناس الكل. ان شاء الله تكونوا بصحة وخير، وان شاء الله يا ربي تكونوا في احسن حال، وان شاء الله تكونوا الناس الكل بخير يا ربي. اليوم باش نوريكم روسيت هكا ماشي جديدة مي ريفيزيتي اما فاصون كالعادة، معناتها خاطر فريمون لا كويزين راهو لا باتيسري سي توت ان ار. معناتها الواحد قد ما كيفاش نقول لكم، قد ما الواحد يبتكر فيها وديما ديما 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 تبقى ديما نتعلم حوايج جدد، ديما نلقاو هكا حوايج جدد نذوقوهم تعجبنا كل شيء. دونك دوكو اليوم باش نكتشفوا معنا ريسيت جلجلانيه. مي انا حطيت لكم ديجا توا، حطيت لكم ريسيت نتاع لي تكنيك نتاع العسل، توت لي تكنيك نتاع العسل ملي سيرو دانبيباج لين يوصل الكراميل فونسي، يعني باللي دوغري الكليكا وكيفاش نجمو نعرفوهم كل شيء. دونك تشيكي لا بار دانفو تلقاو اللين دو لا فيديو غاديكا. اما اليوم باش نراو مع بعضنا ريسيت جلجلانيه مي ريفيزيتي. ماهيش الجلجلانيه اللي تتعجن، هي جلجلانيه من المطبخ التونسي الصفاقسي تحديدا، يعني جلجلانيه صفاقسيه اللي تتعمل بالعسل البونتا. لا اله الا الله محمد رسول الله. فوالا ما غير ما نكثر عليكم البلا بلا بلا. دونك يلا معايا للكوجينه. ورجعنا للكوجينه. دونك جينا للكوجينه وعندنا هذي لي زانغريديون تاع الجلجلانيه نتاعنا. هونيا كميه صغيره من اللوز، دونك نقولوا احنا 100 غرام ولا بون. انا ما خديتش برشا خاطر عندي انغريديون واحد اخر مش فيه الفاكهه، دونك مش نزيدو. دونك خديت انا هونيا 100 غرام لوز، وعندي هونيا جلجلانيه. سو كي فو دير جلجلانيه فو دير جلجلان لي فامو سيزام. دونك خديت كميه من جلجلان بالعين، راهو بالعين. يعني انتوما تخلطوا عينكم ميزانكم. انا عندي حاجه ديما نقول لكم حوايج كي من هكايا، يعني بالعين تخلطوا بالعين وعينكم ميزانكم. انا هونيا بريسك عندي نصف رطل، يعني 250 غرام جلجلان، بون 300 غرام جلجلان هونيا. خديت عليهم 100 غرام لوز، وخديت عليهم هونيا عندي. تقولوا لي شنو هالميلونج هذايا؟ الميلونج هذايا هي استنى نرميو اللوز نتاعنا. فوالا هذايا الميلونج هذايا هو عملت غرانولا قعدت لي، معناتها قعدت بون. قلنا علاش لا ندخلوها في حاجه اخرى ناكلوها دوطخ فاسون دوطخ مانيير. دونك غرانولا وزدت عليها انا جوست شويه فلوكون دافوان، زدت معناتها عرشت له توريفيت دي فلوكون دافوان. دونك فوالا الغرانولا نتاعنا ميزون. طون نحط لكم زيد la recette en barre d'infos, vous allez checker. Donc voilà, on mélange tout ça. انا بالنسبه لي سي بون، معناتها مانيش باش نزيد لا فاكهه لا حتى شيء. انا بالنسبه لي جو في مي كونتونتي دو سا، يعني هذايا هو. شنو باش نزيدها تواكا الجلجلانيه نتاعي؟ جوست باش ندفي تواكا العسل اللي عملته لكم، عسل اللي نتاع البقلاوه، عسل البونتا اللي عملته. دونك مش ندفي العسل، جوست ندفيه مش نغليه، ندفي العسل ومن بعد ليكا مش نصب العسل ومش تشوفوا انتوما كيفاش نخلطها ومن بعد ليكا كيفاش نشكلها. يلا اقعدوا معايا. توا الحركه نتاعي مش تكون سريعه برشا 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 برشا. جو دو بريفيرونس تكونوا محضرين كل شيء. هذه العسل نتاعي سخنته، فوالا العسل نتاعي دفيته سخون مي ماهوش يغلي، ما غليتوش به. الميلونج نتاعي حاضر، باش نحضر انا المره هذه مش باش نعملها دي بودا ومن بعد ليك نقصها، خاطر العاده هيك اش نعمل. المره هذه باش نستعمل دي مولون سيليكون ديفيرونت فورم دي هكا، باش نستعمل هكا، باش نستعمل مثلا هكا. انتوما واش تحبوا معناتها تستعملوا. انا باش نستعمل ديفيرون مولون سيليكون هكاكا باش حتى ولدي
يلقاو هكا حاجه مزيانه. دونك ودو بريفيرونس زاده تكونوا محضرين كاسرول اللي تجي على هذيا، تجي على البول نتاعكم اللي تخدموا فيه باش تعملوه بالواحد، باش تعملوه اون با ماريا، خاطر راكم كي مش تخدموا من بعد ليك معناتها كي مش تعملوا في ليمون نتاعكم اون سيليكون، راهي لازم تكون حركتكم معناتها خفيفه برشا، خاطر سينو الميلونج يبسلكم. هذاك علاش ننصحكم با ماري ترميوها معناتها كسرونا فيها كاسرول فيها ماء سخون يغلي، وترميوها شويه ماء سخون وترميوها تحت البول نتاعكم، هكاكا يقعد الميلونج ديما tendre ou vous pouvez le manipuler facilement. Donc on va commencer là maintenant par mettre le sirop نتاعنا. يلا بسم الله. انا خديت بان ماري، ما نجمش نطلع لكم توا يطلع لكم البخار، دونك خديت كيسرونه. فوالا خديت كيسرونه كلها ماء سخون ورميت عليها الوحده نتاعي دو تيل سورت تكونوا الوحده نتاعي فاسيل ا ماني. باهي خديت ليمون نتاعي دهنتهم بشويه زيت فوشه، وندهن بشويه زيت ليمون الكل، دهنتهم بشويه زيت وتويكا باش نبدا في الفاسوناج نتاعي. اقعدوا معايا وشوفوا كيفاش باش نوريكم معناتها هكا 2 ولا 3 برودوي، ومن بعد ليكا نوريكم في الاخر كيفاش. دو بريفيرونس تلبسوا دي غون على خاطر باش تسهلكم العمليه، واللي غون تدهنوهم هكا بشويه زيت باش ما يلصقش في يديكم. فوالا سي سا. دونك فوالا نرميو شويه هكا بات وسعوا بالنا، راهو وسع بال شويه وسع بال مي يخرج لنا ريزولتا ان شاء الله مزيان. فوالا نعملوها هكاكا ونكملو دو تيل سيت كل دو سيت فاصون لا. نوريكم كابه اخرى لي وقت اللي نعملو الزيت ما يلصقش على يدينا. انا بون يديا صغار على الاخر، ما لقيتش دي غون اللي يجيو فريمون على يديا، دونك ايسي ظهر لي ياسر البات نقصوا فيها. فوالا هكايا نحاولوا ديما ننظفوا الحراف. فوالا ديما نقدوها ونستويوها، نكملوا هكا الكل بالطريقه هذيك. من بعد ليكا نحطوها تبرد كاريمون بالكدا بالكدا ونديموليوها ونراوها مع بعضنا ان شاء الله. يلا اتوتالوغ. نكمل انا الكل ليمون نتاعي الكل والكلهم عملتهم بالزيت. نكمل ليمون نتاعي الكل من بعد ليكا نرجع لكم. دونك فوالا كملنا عملنا هكا هذوما الكليكا وعملنا لي مول نتاعنا الكليكا. on a fait d'autres moules aussi comme ça, des étoiles comme ça, on a fait des petits carrés comme ça, vous allez voir après. Bon, on a fait comme ça et le reste ce qui reste de tout cela عملتو هكا des boudins. دونك عملت دي بودان جوست خديت بابي الفري هذايا البابي العادي عملت له هكا يديا بشويه زيت ورميت الميلونج. فريمون ننصحكم
كان يكون عندكم بان ماري توجور، معناتها ديما الماء سخون، لازم ديما تسخنوا الماء نتاعكم باش تنجم فو مانيبيولي لا بات هذيا، فو لا مانيبيولي فاسيلمون فريمون، سورتو وقت اللي تخدموا هونيا، خاطر فريمون اذا كان ما تبداش البات نتاعكم، اذا كان ما تبداش سخونه يعني ما تنجموش تخدموا فاسيلمون، ويديكم تنجموا تعملوا حتى يديكم من غير لا ليغون لا حتى شيء، جوست يديكم تعملوهم بشويه زيت. بيان سور يديكم يكونوا نظاف بالكدا ظوافركم نظاف زاده. دونك ليجيان راهي كل شيء في الباتيسري، ليجيان سي تو. وبيان سور ما ننساوش النساء اذا كان شعرنا طويل نشدوا شعرنا، خاطر ما نخدموش شعرنا معمول، ما نخدموش شعرنا سايب، خاطر ساريس كوني متعش عليها شعره تطيح، اي حاجه تطيح. دونك سا سي لا سيكوريتي وليجيان نتاعنا، ديما نقولوا ليجيان سي تو. دونك قلت لكم ما شاء الله عملت لي كونتيتي كبيره برشا، وهذا من بعد ليكا توا نحطهم يبردوا بالكدا ومن بعد ليكا باش نقصوهم. سانسيرمون انا سي مون ماري كي فالي كوبي، معناتها راجلي توا يقصهم لي من بعد ليكا وقت اللي يبردوا. دونك نقصوهم، نحاولوا نقصوهم، اما يلزم موس خشينه بالكدا وماضيه بالحق، ماضيه يعني ذباحي كما نقولوا احنا، خاطر باش تتقص القصه تتقص مقومه به. دونك فوالا نحطهم يبردوا ومن بعد ليك نوريكم الريزولتا فينال، معناتها انا مش نقصهم من بعد ليك هكايا ونوريكم في البليسي كيفاش اون لي بريزونت، وتنجموا تزينوهم معناتها هذوما هكايا مثلا. كومون فير فوار فوالا، هذوما هكايا مثلا تراوهم في ماكيت، نجموا تعملوا لهم شوكولات، نجموا تعملوا لهم اللي تحبوا. انا باش نحطهم ناتور هكاكا، مانيش باش نعمل لهم حتى شيء. دونك ديجا هما هكايا مزيانين انا جو بونس، وما نعرفش من بعد ليك ممكن ما نعرفش. دونك نتقابلوا من بعد ليك، نحطوهم يبردوا على ريحتهم ونتقابلوا من بعد ان شاء الله. التلار ولا الجلجلينيه نتاعنا كملت. دونك هما كعبات هكا دي فلور ودي كور ودي زيتوال، حسيلو محلاهم. وهنيا هكايا هذوما لي بودان اللي عملناهم ومن بعد ليك قصيناهم. فوالا دونك فوالا ان شاء الله الروسيت تكون سهله، هي سهله برشا. الصعوبيه جوست في الشحور نتاعها. دونك الشحور وريتكم لي تكنيك الكل اللي يخلي شحوركم ينجح 100%. وكما قلت لكم راني انا الجلجلينيه راهي البرا، معناتها وداري شوفي تقعد البرا وما فما حتى مشكله، وتقعد يابسه ومريقله وبالعكس بنينه على الاخر. بون بوغ اتر سانسير، فما العباد اللي ماهمش باش يحبوا التوش نتاع الفلوكون دافوان، يعني كل واحد وكيفاش. احنا عجبتنا خاطرها تحسها فيها دي سيريال، فلوكون دافوان بنين على الاخر. اون بلوس كيف رميت فيها هذيك اللي قلت لكم الجرانولا، قاعدة القوم تاعها بنين على الاخر، خاطر فيها الفاكهه، فيها اللوز، فيها البوفريوه، فيها اللاكاجو، فيها كل شيء، فيها نوات كوكو زاده. دونك على فكره ممكن نسيت ما قلت لكمش في الروسيت تكونوا كله توريفيه، معناتها الكل يلزم مقلي بالباهي، مش مقلي لين يتحرق، لا مي مقلي بالباهي باش تقعد تقرمش وتقعد القوم تاعها بنين على الاخر. حاصيل وين ما نحل حكه الجلجلينيه صدقوني ريحه تفوح مش نورمال نتاع الفاكهه ومتاع العسل ومتاع كله. دونك انا ننصحكم تجربوها الريسيت هذيا، وتغيير شويه تغيير باهيه شويه هكا انفونسيون باهيه في الكوزين. دونك انا من هوني لغاديكا نقول لكم ان شاء الله ايامكم الكلها حلوه وزين وعسل، وان شاء الله تبقاو على خير، وانا نتقابلوا ان شاء الله في روسيت جديده. وانا من هوني لغاديكا نعطيكم غرو بيزو للناس الكل، وانا نحبكم برشا. يلا غرو لايك، ما تنساوش عاده اذا كان عجبتكم الروسيت، وبلي حطوا لي لي كومونتير نتاعكم، اسكو عجبتكم ما عجبتكمش، اسكو جربتوا ما جربتوش، قولوا لي، نستنى لي كومونتير نتاعكم. يلا انا نحبكم برشا. يلا نقول لكم باي.